تا شو هادو ولاد القحاب هادو، اختو تتبقى تحوى ب 200 درهم للكو، تدبر ليه موطور في 6 شهور، تتجمع ليه زعما النفس على خوتي، حاضنة خوتي، وتيبدا خارج تا هو بديك الزعيطيطه ديالو ديال اللور وديك، وبدا يبرص لينا حنا كرنا. اش بيتي انا نبقى ندعمه؟ انا راه تندعم الزامل بو ولد القحبي، ماشي الموتور يعطيه داكشي اللي في جهدو، حتى يود القحبي يلقاه ولا طردق ليه مخو راه دير الرباح. انايا اش هذاك الديكور فاش يكون بنادم القحبه مو مطردق ليه مخو غادي فيه الرباح. انا تنشوف هذاك الديكور نحس بخير، راسي بخير، نشوف القحبه ويا حباده لو نجيو نلقى القحبه مو باقا فيه الروح وتينغنغ. يا ولاد القحاب تسابونا حنا راه ولاد القحبه راه طيبين، يا الدنيا راه طيبات لينا الراس سنين هادي. الله ينعلمكم الوالدين يا ولد القحبه. اي واحد عنده موطور واللي غايجي في المستقبل تا هو غادي يبغي يدير موطور يبدا يبسط لينا كرنا، الله يلقى الزام لبوكم ولاد القحاب.